اليوم الموقع هذا اعتقد مكان مهجور او قبل موقع كسارة او غيره، المهم مكان مهجور. فالمكان كبير عشان اغطي لكم يعني مساحة كاملة. قلت بجرب بالسكوتر انا وربيعي، بنغامر بالسكوتر، بنوصل للموقع الاول والثاني والثالث والرابع. فقلت بجرب بشوف، وابا اشوف انه بدال ما اكون في السيارة وانا اسير ابا اكون برا عسبت اشوف كل شيء. فنشوف اليوم، معنى انه فيه هو وايد هو. انا عارف ان التصوير بيخترب بسبب الهواء، ما بتسمعون شيء، بس يلا. يا سلام، شو امورك وشو البرد وياك؟ ايه الحين شغلت كشافي. ها يا سلام، اضرب يسار هناك. والله يا جماعة تجربة بالسكوتر ومكان مهجور. شوف هني على اليمين، على اليمين يمين، اضرب بالكشاف على اليمين. شو هذا الدرام؟ هني على اليسار. يا ويلي شوفوا شوف، هي يا روما اشوف كل شيء وانا اتحرك. يلا نبركن السكوترات هني. بس بنستكشف الموقع هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. سمينا برد بالذات، قالوا اليوم هو وبرد. هذا مسيد، هذا مسيد مهجور. ما في شيء. شوف هني حرام والله، هذا كله كان واقف، الحين اشوفه طاح. بالاسمية انها كانت بتكون مغامرة. المهم بدخل هني. بسم الله، بس وايد هني مسامير، لازم احاسب. بسم الله. شو هني ورا؟ الليلة هني العشاء. اقول لك اصعد هني فوق. شوف هناك شفت شيء انا. شو اصعد اذا ما علي اصعد الحين. شفت شيء فوق انا هناك. دقيقة خلني اقفل التصوير. يلا صور. ما في شيء؟ لا خلاص. يلا انزل. لا تنقز، برد لا تنقز. تقول تكسرت. طبعا هذا الموقع الاول، في عدة مواقع. هني ما في شيء. بنسير وبنشوف. الحين ساير اتجاه الموقع الثاني اليمين. شوف ضرب بالكشاف على اليمين. هناك يسار شوي، يسار هناك قدامك. اقول لكم
الحين غير عن مثلا المغامرة، الشعور صدقوني بالسكوتر شيء ثاني. يوم تتمشون في مكان مهجور وتشوفون 3 أصابع هناك، غير يعني حتى لو ما بدون مغامرة، بس في هالمكان أتمشى بالسكوتر خلاص ما أبا شيء، لا أبا مول، لا أبا شيء، بس كفاية أني أحوط وأقزر الويكند في مكان مهجور. وش موضوعها عند كل مسمار حرق ما أدري. حاسبني ها، كله مسامير يمكن كله بتسمعون صوت هو، بس ما بنسمع شيء أنا عارف، بس قلت يلا دام إنه ملل نستكشف المكان، نصير هناك يمكن نحصل شيء غريب، يمكن لا، ما ورانا شيء، ويكند ملل. أقول لك ادخل شوف دبة الماي هاي، شوف فتش عنها الخلقة. يعني ها ما فيها شيء صح؟ لا خلاص. في تاريخ هناك بس ما أعرف. الحين سمعتوا صوت حد كان يلعب بحديدة، فما أعرف الحين سبب الهواء ولا الربع. الحين وين هذا اختفى؟ يلا الحين فيه هو، مفروض بعد مرة يتحرك الشيء. يشلون السكوتر. شفتوا ها المشكلة يوم شيء هو ما أعرف الأصوات من وين. لك تعال تعال تعال، إلا أبا أعرف شو اللي يتحرك وطلع صوت السلاسل. ليش ما أبا أتم شي متحير؟ لأنه إذا من الهواء المفروض بعد مرة الصوت هذا يطلع، بس كأنه شيء مربوط بسلاسل ترينج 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 ترينج. فأنا إذا شفت شيء شرات الحديدة بحركها على الخفيف، بشوف إذا فعلا نفس الصوت ولا لا. شوف لف هناك، كم لفيت على المكان هذا الحين من ورا، لا شفت حديدة تتحرك بعد ما يندرى. المشكلة فيه هو ما أقدر أحكم، بس دورت ما حصلت أي حديدة تتحرك أو ولا شيء، ما نعرف. المهم بنكمل. يا سلام، شوف شو حصلنا. سلامي سلامي على السدر، على النبج الجبلي طبيعي. جاهز بعد يقولكم. منو بياخذ سكوتر وبيتمشى وياي في مكان مهجور؟ بس حواطة هني، مو بشرط تدخلون. اشوف هني على اليمين، ايوه تعال، شكلها جلبة. المحطة السادسة. قف اقول لكم شو رايكم في الدتشة هاي؟ اوقفني زين وابيع. مطعم اقوى مغامر في
مكان مهجور، كرك وسمبوسة بس، ما يبالوا وايد في هالبرد. يا سلام. هذا اقول لكم صدق شكله مطعم لين. شوفوا الحمير يجون هني عسكم الله، يوقفون هني شكلهم يطلبون من اللي. اسولف وياكم مو باكر بعد حد يصدق. اصبر، لمحت تشوف الفتحة اللي هناك؟ هناك شي شي خطف. اصبر لين ما ندخل، ما ادري شي يتحرك، يمكن في خلقه بعد. وين الشي اللي يتحرك؟ شوف يلس. ليش مسكر هني ولا طايح؟ الشيء اللي يتحرك كان هني داخل. شوف حاسبه. شيء اصلا مدخل من وراها. اثبت وين؟ خلك انت من السحلية. الشيء اللي شفته شكله دخل هني. انا ما اعرف، قمت اتخيل او من الهواء اشوف الشير، ما ادري. اصبر. تعال اضرب تحت. اصبر. ها نفق تحت ولا شو؟ صدق تحريت وحده. والله العظيم. والله والله اني نفسك تحريت. بس يا اخي هو شكله هذا الشيء اللي يتحرك، بس ما اعرف فجأة تصلب. اقول لكم تحريت. والله تحرينا وحده داخل واقفه. بسم الله بننزل. شو ليش تبغى تفر؟ ايه لا تفر ها شيء. يمكن يتحرك. لا اصبر بننزل. اصبر. اقول لك حاسب اولا اقرا قبل لا ننزل تحت، لان تعرف بنكون مكان تحت مهجور. اقرا وحاسب، لان هني تحت في الدفوه عادي تحصل ثعبان، تحصل شيء. بسم الله. يا سلام على الدفوه، شو هالمكان. بسم الله. حاسب ها، شوف يمين يسار ثعبان، عقرب، عنكبوت، كل شيء هني بتحصل تحت. اوكي هذا نفس التيوب، بس اقول لك سبحان الله، شوف الوي اللي هني على التيوب. ايه كان عيون. اسكت اسمع، كأن حد يشمخ لهذا. وعن هذا شوف ها، حد مشمخ عليه. يا اخي انا اقول لك يا اخي ما ادري، بس انا لمحت شيء فعلا تحرك ونزل هني. شوف كيف.
أسير لين ورا. يا رب هالمكان ما يطيح ونحن تحت. ايش هني ما ادري شو. اصبر خلني اشوف فوق. هني فتحة فوقنا. شكلها هاي طلعنا الجهة الثانية. يلا طلعنا. حصلنا بعد نفق صغير. الحين بننزل. يا رب اتمنى ادخل النفق واحصل باب على اليمين ويدخلني في متاهة ما لها نهاية. حلمي هذا اني ادخل في نفق تحت الارض. يا رب بس انزل وشيء باب. بسم الله. في باب على اليسار. شوف شي. لا اذا في باب انا بحرسك معي. شو تحرسني؟ لو في باب سكر علي باي شيء هالنفق وخلني داخل اروح. يمكن احصل زومبي داخل شيء ما تعرف. بسم الله. تأكد اشوف لفة هني على اليسار. يا سلام. افا افا افا. هني شو؟ لا مدخل ثاني عبالي. والله تحسب درب. يلا بحصل يوم من الايام نفق تحت الارض. ما في شيء. تعال تعال شوف هني. شوف هني رمل. شوف هني. ما تظن ان تحت هذا نفق لان انا اشوف حفرة هني. يا اخي انا شك بنحصل بس تعرف شو سادينا او انا احس هني تحت يا جماعة. شوفوا هني مكان تحت. كرمتوا هذا شرات البالوعة فاكيد نحن واقفين فوق شيء. هني هذا مدخله انا متأكد بس شوفوا سادينا وفي شيء. هذا مدخله انا متأكد. عاد وانا بسمع اذا في صدى يعني نفق. هذا المهم النفق الثالث اللي حصلناه. بسم الله. يا رب داخله شيء يسار ونكمل لان انا قلت لكم متأكد هني شيء. هذا شوفه اعمق واحد بينهم. بسم الله. لا ما في شيء يرد يطلعنا. ما عليه. في يوم من الايام بحصل هني في هالمكان نفق انا متأكد لان شفت مكان. شكلي حصلت النفق. قولوا يا رب يا رب. يا سلام. اشوف هذا من شكله مبين. افا شوف. هو يا جماعة هو. شوفوا كيف النزلة هني. بس يمكن ما ادري بسبب المطر او هذا مسدود هني تحت. يلا بعد في بنحصل عقب. ذبحنا البرد والهوى ما حصلت النفق. بس شفت هناك وين البالوعة. لازم نشوف يوم من الايام نفتش البالوعة وانا متأكد في هاي منجم ذهب بوزع على المتابعين. المهم سامحونا على الرحلة هاي البسيطة. حبينا نجرب ونشوف ونتمشى ونصور شيء
ما لمحنا شيء أكيد، ما سمعنا شيء أكيد، فمجرد